نارين بيوتي وشيرين بيوتي تنصدمان مما وجداه في هدية، لم تكن تتوقع أن يحصل هذا. Okay، هلا رح نعمل unboxing لهذا الصندوق. So هذا وصلني من شهر. Okay. وصلنا. Okay. صح، منطق. وصلنا. وصلنا من شهر. ياي، في صندوق ثاني. اجواء. هذا عبارة عن كتاب كله ورق اتوقع، ورسائل من ال fan. كله ورق؟ لا، انه يعني لا، هو كتاب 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 من المتابعين. So كاتبين اول شيء رسالة. مقاس مدام سوزان الكتف. عم تمزحي؟ Wait, wait. الخصر، البطن، الخواصر، الارداف. هذا ممكن لماما، هذا محطوط جوا، هذا لماما. Guys، هذا هي بالغلط دخلت بالكتاب، والله ما لنا دخل. هدول لك، هدول مقاسات. هدول مقاسات، هدول مقاسات خالص. Okay. الكل عرف ما الكتف. Fan all over the world. Oh. Guys، عذبتوا حالكم تعملوا لي هيك شغلات، بتأثر. Yeah. تعال. بس أرداف سوزان. الشعر. Okay. هذا هلا بعدين بلشوا نستخدمه. Oh my God، هدول مشان اذا قريت وحطها هيك مشان ما انسى لوين قريت. What? What? شيرين، can we open it? لك شوفوا في كثير. What? What? هدول انت اشتريتي لنا حلاق من ديور؟ هدول الظروف يمكن اشتريتي لنا حلاق من ديور؟ انا اشتريت لكم. شريت. اذا هدول ستة، اذا هدول ستة معناها هن. معناتها انا ما حطيتهم هون، شو جابهم للكتاب؟ اذا هدول ستة، هدول تبعات حلاق اللي انا اشتريت. مشان الله افتحي لنا الكتاب. واحد، اثنين، ثلاثة، هدول اكثر من ستة. أربعة، سبعة. خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. الكتاب دخلنا بالحيط، ما بنفهم. رح اعيد والله، ها.